ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك فأما اليتيم فلا تقهر وأما الصائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث وأما بنعمة ربك فحدث الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد لله الصمد لم يلد ولم يولد قل هو الله أحد الصمد لم يلد ولم يولد لم يلد ولم يولد
لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. آمنت بالله صدق الله العظيم وصدق